السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا هو المانوميتر باش نتيستي لا غاز، باش نشوف غادي نتيستي بلير. فوالا خصني ندفع مزيان هادي. غادي نتيستيو هاد لا كويزينيير، نفيريفيو هاد لو فان ديالو هنايا محلول. تنشوفو هنايا ضروري تنديرو دايز ليه في هادي، ومن بعد تدار ليه لو تيست غاز. من طبيعة الحال دابا تندوزو غير بلير. هذا ديال سميتو، خصني ضروري حتى هو العملية مزيانة. هذا الفران ديال دابا باش ماشي هذا تيكون فيها في هاد لاكوزين الفران ديال باش ما يتحلش. هذا فاش لا قدر الله كاين هذا لاكوزين خاصة بالباطو، فملي تيكون الانسان تيطيب في الباطو فتيدير هذا الفران هذا تيطيب باش انه ما يتحلش تيتكوانسي هذا. ومن طبيعة الحال تنديروا ليه ملي تنكونوا في راسي الباطو في الجنب ديال البحر تنديروا ليه هذا الفران هذا باش ما تيتلعبش. ولكن ملي تيكون في وسط البحر فتيتحل هذا الفران هذا كما تشوفوا. عنده هذا الفران هذا هو فوالا باش بقى يلعب خمسة. كما تشوفوا حتى الا حطينا الكاميله مقله ولا شي حاجه فتتبقى في هاد تتأرجح مع الموجات ديال البحر. كما انا الخدمه ديالي خصني نفيريفي هاد لا كوزينين، هاد لانستالاسيون ديال النحاس خصها تكون هادي، تكون هادي ما يوصلش ليا لو بوا هذا باش ما يتكررش النحاس هنايا لا قدر الله. يعني تقدر تكون باش ما تكونش فويت ولا قدر الله التفى هذه الحريق. يعني راه الا كانت الفويت راه يعني الحريق ديريكتومون. كما تشوفوا تتكون في هذه البياس هذه هي اللي تتكالي. فوالا كما تشوفوا لو تيست ديالنا مزيان. نرجعو نقادو المانومتر. كما تشوفوا شحال من باطو هنايا. المانومتر ديالنا غادي نسدوه، غادي نفيريفيو، غادي نحاول نهبطو على حتى 200 ملي بار. صح 200 ملي بار هكا. نخليه واحد 10 مينوت ماكسيموم. هما تيعطيو 5 دقائق، انا تنخليه 10 مينوت. الامور راه مزيانه. يعني انا الحاجه اللي تنخدمها افيك لا غارونتي. هذا مكان. تنتمنىكم استفدتوا معايا. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله. تقبل الله الصيام والقيام.